اهلا بكم اصدقائي المستمعين. زي ما قال الزميل عاطف، انا داخل اروقه المؤتمر الدولي الاول لعلاج الشخير وعلاج التنفس اثناء النوم. معنا الدكتور ياسين بهجت رئيس المؤتمر. اهلا بك معنا يا دكتور. اهلا وسهلا، شرفتونا. شرفتنا يا دكتور. دكتور حضرتك كلمني عن هذا المؤتمر الاول، وايه هو الجديد اللي بترجو انه انتم تحققوه في هذا المؤتمر؟ هو ده المؤتمر المصري الانترناشونال الدولي الاول على جراحات النوم. زي ما كلنا عارفين، المرضى اللي بيعانوا من الشخير او توقف التنفس اثناء النوم، كان يمكن بعض العلاجات القديمه بتفشل. لغايه ما وقت قريب ابتدينا ندخل جراحات جديده، جراحات لسقف الحلق، جراحات لقاع اللسان، جراحات لتقويه العضلات اللي بتغذي منطقه التنفس. الجراحات دي ابتدت تتنشر على مستوى العالم، واحنا ابتدينا نواكب التطور دوت. ومعانا يمكن في المؤتمر واحد من اشهر الجراحين لجراحات النوم في العالم، دكتور كلاوديو فيتشيني، وهنعرض في المؤتمر ده كل ما هو جديد من حيث التقييم العيانين، الفحوصات الجديدة، الابحاثات الجديدة، طرق العلاجات الحديثة، ايه اللي ممكن نعمله للمريض اللي عنده شخير عالي ومش قادر يتقبل الصوت العالي ده، والناس اللي هم بيتوقف التنفس عندهم وبيدوا لهم لامراض كتيره زي الضغط، زي امراض القلب، زي السكر. هنتطرق في كل النواحي اللي تشمل العلاج والمتابعه والتشخيص. دكتور ياسين، هل الشخير مرتبط بكبار السن الى حد ما؟ معروف طبعا ان الشخير بيجي في الاشخاص اللي يمكن اكتر من 40 سنة. كل ما السن يزيد كل ما العضلات بتاعت منطقة التنفس العلوية ديت بتضعف شوية والتون بتاعها بيقل، وبالتالي بينتج الشخير ومشاكل التنفس. يمكن لو احنا شفنا النسبة في الناس اللي هم بالغين بنلاقي من حوالي 20 ل 25%، لكن الناس اللي مثلا فوق 60 سنة اكتر من 60% عندهم شخير. هل الشخير دائما مرتبط بانقطاع التنفس ولا مش شرط؟ لا، ممكن يكون واحد عنده شخير بس، ودي بتبقى مشكلة اجتماعيا اكتر منها مشكلة طبيا. لكن لو كان في شخير عالي قوي وابتدى المريض اثناء النوم نفسه يتوقف، وابتدى النوم بتاعه يبقى متقطع، وابتدى يصحى الصبح يبقى عايز ينام، ودي من المشاكل الكتيرة اللي بنشوفها، ان المريض يصحى الصبح بعد ما قعد في السرير مثلا 8 ساعات او 10 ساعات ما زال المريض يصحى الصبح عنده قابلية للنوم. قابلية للنوم دي بتأثر على شغله، بتأثر لو كان بيسوق ما يعرفش يسوق كويس او يعمل حادثة، لو واقف على مكنة ممكن المكنة دي يقع عليها ويصاب ويجيله مشاكل كتيرة. دولت بقى بيبقى معاهم مشاكل توقف التنفس اثناء النوم، ودي حاجة من الحاجات الخطرة اللي احنا بنهتم بيها قوي الايام دي. هل وضع النوم في حد ذاته الى حد ما ممكن يكون له دور في يعني عدم وجود التنفس الصحيح، او الانسان يبقى تنفسه غير سليم اثناء النوم؟ ده سؤال مهم، لان في بعض الناس، ودي دراسات اتعملت، ان المريض لو نام على ظهره سقف الحلق واللسان وكده بالجاذبية بيبتدي يسد التنفس. لما المريض ينام على جنبه الموضوع ده يتحسن كتير، وده احنا بنقدر نعرفها ونشخصها بالتفصيل في اختبارات النوم واللي بنعملها للمريض قبل اي تدخل. لكن في دلوقتي اجهزة جديدة كمان هنقولها في المؤتمر، ان ممكن تعود المريض ان هو ما ينامش على ظهره، وبالتالي المريض اللي بيجيله تنفس شخير او انقطاع للتنفس نتيجة للوضع بتاعه ممكن نحسنه بدون اي عمليات وبدون اي اجهزة حديثة، مجرد ان احنا بنخليه دايما نايم على جنبه. هل في ارتباط ما بين الشخير وما بين اللحمية؟ يعني ممكن الطفل الصغير يكون عنده شخير؟ معروف ان اللحمية في الاطفال ده اكتر سبب يسبب الشخير. الام تيجي تقول الطفل بينام يفتح بقه يطلع الصوت. في اكتر من 95% من الحالات دي بنلاقي تضخم في اللحمية، ساعات يبقى تضخم اللحمية مع اللوز، ساعات الاتنين مع بعض، ساعات بيبقى فيه مشاكل في العضلات نفسها اللي عند الاطفال دولت، او مشاكل في المندبل بتاعه اللي هو الفك بتاعه. المشاكل دي كلها بنعرفها بالتشخيص وبالكشف وبعض الابحاثات، ناخد اشعات معينة دي نقدر نعرف بالظبط هل دي سببها اللحمية بس ولا سببها اسباب اخرى مع اللحمية. دكتور، في نهاية المؤتمر هل هيكون في نقط معينة بتبحثوها او انتم محضرينها؟
يعني احنا دلوقتي عاملين اتصال مباشر مع الجمعيات العالمية لعلاج الشخير واضطرابات التنفس، واحنا بنحضر معاهم في ايطاليا وفي دول كتيرة في اوروبا وفي امريكا، وبنعمل دورات تدريبية للاطباء اللي لسه بيتعلموا التخصص الجديد دوت. عندنا دورة في ابريل وعندنا مؤتمر في يوليو، وطبعا احنا بندعى على مؤتمرات كتيرة. يمكن الاسبوع ده رايحين الجزائر، وبعدين بعدها بكام يوم هنروح دبي نعمل برضك مؤتمر هناك. الشهر الجاي عندنا في مراكش في المغرب، وبعدين هنروح اورلاندو في امريكا. يعني الحقيقة موضوع اضطرابات التنفس وازاي علاجها بالجراحات بقى موضوع متقدم جدا، واحنا الحمد لله في مصر يمكن خدنا دور كبير من خلال الدراسات والابحاثات والتدريب اللي عملناه، ان احنا بقينا مميزين عن باقي المنطقة، يعني اللي في المنطقة دي. ما شاء الله، نشاط مميز يا دكتور. نتمنى دوام هذا النشاط ان شاء الله، ونتمنى لهذا المؤتمر الجميل النجاح. مؤتمر اليوم وغدا ان شاء الله. تمام كده ان شاء الله. هيبقى النهارده كل اليوم وبكره كل اليوم برضو، هنناقش كل شيء في هذا الموضوع ان شاء الله. في نهايه اللقاء نشكر الدكتور ياسين بهجت، استاذ طب وجراحه الانف والاذن والحنجره ورئيس المؤتمر. شكرا دكتور لحضرتك. شكرا، كتر خيرك.